أمي قلت لك ما بدي. لا تاكليهم حبيبتي، بس أنا بدي حجة لأجي لعندك. قولي لي، أنت منيحة؟ ماني منيحة. قلتي للولاد إنه أنت بعدين رح تحكي شو صار. بدي استجمع قوتي بالأول وبعدها بحكي. طيب شو رح تقولي له؟ ما بعرف، قلبي مو مطاوعني كذب عليهم، وبصراحة أنا خجلانة من الشي اللي سويته. أنت ما سويتي شي بخجل يا بنتي. شو راح عقلك من راسك؟ ما بتعرفي إنه اللي سويتيه كله مشان بيتك ومشان عيلتك؟ لا تقولي هيك أمي، اللي سويته كان غلط. أنا ما عم أقول إنه صح. يا بنتي أنت في إلك معذب قلبي كتير كبيرة، ولو بتقولي شي إلي أنت أو ابني خضر رح يكون ببير غميق. وإذا بتذكريني بهالشي بعد شهر بقلك ما بتذكر. أمي شو بدي أعمل؟ أنا كيف بدي استجمع قوتي هلأ ورجع عيلتي؟ لازم تسأليني أنا كيف وصلت لهالعمر. اسأليني. قولي لي أمي. كنت مثلك بالضبط وقت كنت بعمرك، بعمل شو بيقول يونس وكمان شو بدهم الأولاد وبس. وفي مرة من المرات فتحت عيوني لقيت حالي بمشفى الدولة، وقلت وقتها أنا شو يلي صار لي؟ قالوا لي خير يا خانم، أنت رميتي حالك بالبحر. قلت التوبة يا الله، أنا ما بساوي مثل هيك شغلة. بس ساويت يا بنتي، ساويت. راح عقلي من راسي وطار. انتي؟ ايه والله أنا، بسبب كل شي عنا، بسبب الأعداء والأولاد والقلة معهم. أساساً كانوا كلهم علي، ما في حدا ضل عنده عقل، كلياتهم جنوا سوا. بس قلت يا خيرية انتي لساتك لازمة إلهم، وهن محتاجينك هلأ. إن كانت الأوضاع منيحة أو مو منيحة، إذا ماني موجودة رح يموتوا من البرد والجوع، وزوجي رح يموت من الهم بلاي كمان. ومن هداك اليوم قلت لحالي بالأول أنا. لازم تبلشي من بكرة بدون تأخير، رح تقولي أنا بالأول. إذا بيسألك خضر أو الأولاد أو أنا بسألك رح تقولي أنا بالأول. أنا ما بقدر. تقدري. ليكك بلشتي كلامك معي. يا بنتي الحلوة. رح تاكلي من الأكل؟ ايه رح آكل. رح أبعت لك الأولاد لك مشان يطعموكي بإيديهم. من هلأ ورايح حتى المعلقة ما رح ترفعيها. يلا حبيبتي، أنا رح أبعت الأولاد. عمر، زينو، ايه نعم ستي. أخ، رفعت راسي، ارتفع ضغطي دغري. انزلوا لتحت يلا. ستي، انت ليش طلعتي لهون؟ أنا أخذت لها أكل لأمكم. روحوا ديروا بالكم عليها، هي إلها حق عليكم، على الأقل حق الحليبات. أمي، قدرتي تنامي شي؟ ايه يا روحي، وصرت أحسن. أنا رح طعميك. شوفي هالولد ما أحلى. رح تقدر تطعميها؟ ايه بقدر. شو فيها يعني؟ أمي، فيك تقربي لهون شوي بس؟ انتبهي ماما. أمي، كيف صار معك هالحادث؟ مثل أي حادث زينو، شو ذنبي؟ بس اتحسن شوي بحكي لك كل شي. ماشي ماما. تعالي يا روحي انتي.